لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا كاملين هانيين. Coucou، غادي نخرج انا وصاحبتي للمول نشوفوا شنو كاين، شنو الجديد. طبيعة الحال غير ال shopping. انا وقيلا غنبدل السمية ديال la chaîne، غنرديها شوف تيفي احسن ليا. المهم احنا خارجين دابا، outfit بسيط جدا، كاين غير ال shopping اصلا هنا في فاس. دابا راني في المول، دخلت صليت العصر ونسين صاحبتي. انا وصلت دابا، نسين صاحبتي راه على عين توصل، ندير واحد الدرويره في مينيسو على ما توصل. الا لاحظتوا انا ديما كندخل مينيسو، كيعجبني نبقشش فيه، كيعجبني داكشي asiatique وداكشي ال chinois والجابون وداك التخربيق. كنت ديما كنكوموندي par internet من les sites asiatiques، علي اكسبريس وداكشي. شي تويشيات كيضيعوا الفلوس، ولكن كل واحد والذوق ديالو، انا كيعجبوني الصراحة. كانوا داروا انستغرام ديال مينيسو انهم دايرين promotion في les sacs à partir de 49 درهم. كنت عارفه 49 غادي تكون اصغر حاجة عندهم، وبصح داك اللي كيديروا فيه les cartes ال bancaires وداك التخربيق، هذاك هو اللي ب 49 درهم. اما les sacs بحال هكا راه نتوما شفتوا الاثمنه 100 الفوق. الصبايغ ديال مينيسو زوينين صراحة الله، انا عندي بزاف وخديت منهم وعاودت، كيعجبوني. حتى هاد اللون اللي دايرة خديته من مينيسو ما بقاش. وحتى الثمن ديالهم زوين، جوج ب25 درهم. احسن حاجة داروها هنايا في المول هو مبقاوش تيخليو الدراري يدخلوا، كاع اللي ما عندوش la carte nationale ما كيخليوش يدخل الا ما كانوش معاه والديه. من بعد ما وقعت داك الحادثة هنايا. هذا بوتيك تا هو ديال الميك اب عاد حل، سميتو 100، ما عرفتش واش كاين في المغرب كامل ولا غير هنا في فاس. الصباغه ديالهم زوينة، انا جربتها عجبتني بزاف. صافي دخلنا لكارفور، كان فينا العطش العطش، خدينا شي حاجة شربناها وخرجنا في حالاتنا، درنا دوينه خفيفة. هاد اللعيبات زوينين ورخاصين، يمكن ديريهم شي 12 درهم ولا 13 درهم. من بعد كارفور خرجنا دخلنا ل DeFacto يمكن. صافي هادي انا وصاحبتي. Coucou coucou سميرة coucou. هادي LC Waikiki. الزحام بزاف لحقاش كان السبت. عندهم حوايج زوينين ورخاصين ولكن dommage ما طوالينش. صالحين البنات اللي ما كيديروش الحجاب، زوينين. خرجنا من المول وغادي ناكلو في واحد البلاصة اول مرة غنمشيو لها. كنا مولفين كناكلو في برجر كينغ، ولكن هاد المرة قلت لصاحبتي ما نجربو شي حاجة واحدة اخرى، وكان احسن اختيار واختيار موفق جدا. بنات هنايا اللي كتوحم اللي حامله تطفي وتسد هاد الفيديو، وشكرا لكم. هذا هو اللي جينا ليه ناكلو فيه، صراحة الله زوين بزاف، اول مرة كنجي ليه. سميتو كريب 8 او كريب 8 فاس، top top في les crêpes صراحة. هذا crêpe brésilienne فيه الاناناس ونوتيلا وشي صوص وحده اخرى. هذا crêpe caramel نوتيلا، ماشي نوتيلا، لوتوس. واعر واعر واعر، عجبني بزاف. وهذا crêpe fromage كيشبع صراحة الله، بنين بنين بنين. وهذا crêpe poulet، هذا اللي خديت انا، خديت caramel lotus و crêpe poulet في المالح بلعاني، حيت اول مرة خلطنا وجلطنا وكلينا هادشي هذا كامل صراحة. ما تديوش على الماكلة بالموس والفرشيطه، راه ما عنديش مع الماكلة بالموس والفرشيطه، كناكل بحاجة واحدة اخرى. المهم تبارك الله عليهم اللي كيصاوبوا هادشي، زعما كاين اللي خدامين هنايا تبارك الله عليهم، وال service زوين صراحة الله، وديما عامر. واخا هكاك زعما كيتعطلوش عليك بزاف وداكشي، وكيعطيوك شي حاجة du top كتاكل انت فرحان. واعرة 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 واعرة. شحال ما قلت لكم هذه واعرة، ما غاديش نوفيها حقها، وغادي نرجع ضروري ان شاء الله. صافي هذا تولي هي مكان ديالي المفضل. وما غاليش البنات الصراحة، الله ما جانيش غالي كاع، وحتى نتوما ما غاديكمش غالي داكشي، زعما زوين الجلسة وهذا وال qualité، زعما كاينه المذاق وفن ونقي، يعني ما غاليش نهائيا، ما غاليش، غيعجبكم. ماشي كندير لهم الاشهار، غير كنشارك معكم شي حاجة عجبتني زوينة. وانا في الماكلة ثقوا بالذوق ديالي، من نقول لكم شي حاجة زوينة راها زوينة. واللي بغاني زعما نديروا الاشهار في هادشي هذا الماكلة انا مرحبا ندير الاشهار، انا ما عنديش مشكلة في هادشي الماكلة، نمشي عندهم ونصور وناكل. ولكن نقول الصراحة زوين زوين، والله الا بوكوس ما زوينش. وصافي هنا كيسالى ال vlog ديالنا، كنقول لكم بسلام عليكم وشكرا على المشاهدة، وما تنساوش like وال subscribe، وتنفخنا بالماكله. السلام عليكم.